مع احتدام الحرب في أوكرانيا والمطالبات الإقليمية الروسية التي صرح بها الرئيس فلاديمير بوتين بشأن الأراضي الأوكرانية، قد يتساءل البعض: ما هو تاريخ هذا الصراع؟ والأهم من ذلك، ما هو تاريخ هذه الأرض وشعبها؟ في هذه السلسلة سنحاول التعمق في تاريخ أوكرانيا والأوكرانيين بدون انحياز. عشوائي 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 عشوائي. تقع أوكرانيا في أوروبا الشرقية، تمر السهوب الأوراسية عبر الجزئين الأوسط والجنوبي من البلاد، جعلتها تربتها الخصبة وأراضيها المسطحة السهلة ممر بين أوروبا وآسيا. اجتذبت مجموعات كثيرة من الشعوب عبر فترات تاريخية مختلفة، تمتلئ أراضيها الشمالية بالغابات، في حين أن الجبال الوحيدة فيها هي جبال الكاربات في أقصى الغرب وجبال القرم في شبه جزيرة القرم في الجنوب. تحتوي العديد من الأنهار، أهمها نهر دنيبر الذي يمر عبر وسط البلاد ويقسمها إلى قسمين، يحدها البحر الأسود من الجنوب، وروسيا من الشرق والشمال الشرقي، وبيلاروسيا من الشمال الغربي، ومولدوفا ورومانيا وسلوفاكيا والمجر وبولندا من الغرب. بينما الاستخدام الرسمي لكلمة أوكرانيا لوصف الدولة وشعبها حديث نسبيا، لدى الشعب الأوكراني جذور قديمة يتشاركها مع الروسيين والبيلاروسيين. معنى كلمة أوكرانيا هي أرض الحدود. يبتدئ تاريخهم مع الشعب السلافي الذي نشأ في منطقة ما بين أوكرانيا وبيلاروسيا وبولندا منذ آلاف السنين. تم ذكرهم لأول مرة في القرن السادس الميلادي من قبل مؤرخين الروم أثناء هجرتهم إلى البلقان. كانت هناك مجموعات أخرى من الشعوب تعيش في المنطقة، ولكننا سنركز بشكل خاص على السلاف الشرقيين. حدث معظم التاريخ القديم لأوكرانيا في السهوب الأوكرانية أو البونتية كما كان يطلق عليها، عندما ظلت شعوب رحل من القوقاز وآسيا الوسطى تهاجر غربا. بسبب قلة التوثيق سنبدأ من عام 1150 قبل الميلاد، عندما حكم الكيميريون السهوب وهم من الشعوب الهندو أوروبية، حتى هزمهم السكوثيون عام 750 قبل الميلاد. سيطر السكوثيون على الأراضي شمال البحر الأسود، وكان لهم تواصل مع السلاف. كان السكوثيون هدفا لداريوس العظيم حاكم الإمبراطورية الأخمينية الفارسية في إحدى حملاته. بعد ذلك استولى السرماتيون على السهوب عام 250 قبل الميلاد، وأبقوا السلاف تحت حكمهم. في أواخر عصر السرماتي أصبحت قبيلة الآلان مهيمنة. في القرن الثالث بعد الميلاد كان هناك اتحاد قبلي بين السرماتيين والسلاف يسمى أنتاي، الذي شكل شبه دولة في المنطقة. بعد السرماتيين سيطر القوط على المنطقة، وفي عام 376 ميلادي احتلت قبائل الهون المنطقة واحتفظوا بها حتى القرن السادس عندما هزمهم شعب الآفار. اضطر الآفار نفسهم إلى الهجرة غربا بسبب الضغط البلغاري. وفي منتصف القرن السابع سيطرت قبائل تركية رحل عرفوا باسم الخزر على معظم أوكرانيا الحالية، ثبتوا حكمهم فيها وأقاموا طرق تجارية. من المهم أن نلاحظ أن جماعات من الشعوب التي هزمت بقيت في المنطقة واختلطت مع القادمين الجدد. تحت خاقانة الخزر ارتاح السلاف من غزوات السهوب، لكنهم لم يكونوا سعداء بكونهم تابعين. قبل أن تقع تحت سيطرة الخزر كانت قبيلة البوليانيين السلافية بارزة في المنطقة، حتى أن البيزنطيين استقبلوا رئيسهم كي الذي أسس كييف في القسطنطينية. المنطقة بها الكثير من الأنهار الصالحة للملاحة، والتي سمحت للفايكنج من جنوب الدول الإسكندنافية بالتجول بحرية وإقامة التجارة. بحلول القرن التاسع أصبح السلاف في المنطقة الوسطى لنهر دينيبر تابعين للخزر، بينما أصبح السلاف الموجودين في الشمال تابعين للروس، وهو الاسم الذي يطلق على الإسكندنافيين في المنطقة. بين عامي 854 و 862 طردت القبائل السلافية في الشمال الروس، ثم حدث اقتتال داخلي بين قبائل حتى تواصلوا مع الروس مرة أخرى وطلبوا منهم أميرا يحكمهم. تم اختيار روريك كأمير واستقر في نوفغراد في عام 862. سمح لاثنان من قادة روريك العسكريين وهما أسكولد ودير بالذهاب إلى القسطنطينية. في طريقهم توقفوا في كييف التي كانت تابعة للخزر في ذلك الوقت، وبقوا فيها وبدأوا بحكم المدينة. ثم هاجموا القسطنطينية بأسطول كبير من السفن في عام 866. تم قتلهم عام 882 على يد أمير نوفغراد الجديد أوليغ أحد أقارب روريك. استقر أوليغ في كييف وأعلنها عاصمة لدولته، ثم بدأ في توسيع سلطته نحو القبائل في الشرق. من المهم ملاحظة أن الحكام الإسكندنافيين بدأوا ببطء في تبني الثقافة السلافية. تكونت دولة روس كييف ككيان سياسي في عهد أوليغ. بدأت الدولة تتوسع بسرعة مما جعلها تتصادم مع القوى المجاورة. اعتمدت الدولة بشكل كبير على التجارة، والتي كانت أحد الأسباب الرئيسية لنهوضها. هاجم أوليغ القسطنطينية عام 907، مما أدى إلى توقيع معاهدة في عام 911 ساعدت دولته اقتصاديا. كانت هناك عدة مشاكل بعد تولي إيغور نجل أوليغ السلطة في عام 912. ثارت القبائل السلافية الشرقية بسبب الضرائب
أضف إلى ذلك هجمات البشنيقيين في عامي 915 و 920، وهم مجموعة جديدة من الرحل في السهوب. كأبيه هاجم إيغور البيزنطيين عام 941، لكنه هزم مما أدى إلى معاهدة جديدة عام 944. قتل إيغور وهو يجمع الضرائب. بعدها بعام حكمت أرملته أولغا كوصية للعرش، وحسنت العلاقة مع البيزنطيين. وفقا لأحد السجلات تبنت الأميرة أولغا الديانة المسيحية. تولى ابنها سفياتوسلاف زمام الأمور عام 962، واستولى على عاصمة الخزر سيركيل عام 965، ثم دمر إيتيل أهم مدنهم التجارية، مما أدى إلى انهيار دولة الخزر. شن سفياتوسلاف حروبا ضد البلغار والبشنيقيين، قتله الأخير في كمين عام 972. أطلق المؤرخون على سفياتوسلاف لقب الفايكنج الأخير. شكلت وفاته نهاية عصر التوسع السريع. مع توسع الدولة واجه حكامها مشكلتين: الأولى إنشاء إدارة مركزية فعالة، الثانية حماية الأرض من التهديدات الخارجية، على وجه التحديد من الرحل في السهوب. تولى الابن الأصغر لسفياتوسلاف فلاديمير أمير نوفغراد المعروف بالعظيم العرش بعد أن قتل شقيقه عام 980. وصلت الدولة ذروتها التوسعية والسياسية خلال فترة حكمه، وكانت أكبر دولة أوروبية في ذلك الوقت. في بداية عهده أصبح للكلمتين روس وسلاف نفس المعنى. كلمة روس لها جذور اسكندنافية استعارها السلاف من الفنلنديين الذين استخدموا مصطلح روتسي لوصف السويديين، وتعني الكلمة باللغة السويدية الرجال الذين يجدفون، وهو وصف للفايكنج. في أواخر عام 987 مقابل مساعدة الإمبراطور البيزنطي باسيل الثاني ضد الثورات، وعد فلاديمير بالزواج بأخت الإمبراطور آنا تحت شروط هي أن يتم تعميده وأن ينشر المسيحية الشرقية الأرثوذكسية في دولته الوثنية. بعد إرسال فلاديمير المساعدات لم يرسل باسيل الثاني أخته كما وعد، لذلك أظهر فلاديمير عدوانا عسكريا أجبر الإمبراطور على احترام الاتفاقية وتم الزواج. هذه الحادثة عرفت باسم تنصير الروس. يرى بعض المؤرخين أنه كان هناك تأثير مسيحي محلي في كييف دفع فلاديمير إلى اتخاذ قرار التنصير، بينما تشير تقارير أخرى إلى أنه قارن بين أديان أقوى الدول في عصره ووجد أن المسيحية هي الأنسب. كان انتشار المسيحية بين الروس تدريجيا واستغرق قرونا. بعد وفاة فلاديمير في عام 1015 ميلادي اقتتل أبنائه على الحكم، مما أدى إلى عقد من الفوضى. انتصر اثنان من أبنائه، ياروسلاف أمير نوفغراد ومستسلاف أمير تشيرنيهيف، واتفقوا على تقسيم الدولة إلى مجالين من النفوذ وظلوا في سلام. لأول مرة منذ أكثر من قرن لم يكن في كييف أمير أكبر. في عام 1036 ميلادي بعد وفاة مستسلاف أصبح ياروسلاف المعروف باسم الحكيم الأمير الأكبر، وانتقل من نوفغراد إلى كييف. في نفس العام بسبب التهديد الجديد من قبائل الكومان من السهوب حاول البشنيقيين الاستيلاء على كييف، ولكنهم هزموا. كان نهر روس جنوب كييف بمثابة الحدود مع السهوب وسكانها. في عام 1043 ميلادي أرسل ياروسلاف أسطولا كبيرا لمهاجمة القسطنطينية، لكنه واجه هزيمة هائلة. كانت حروب الخلافة هي السبب الأكبر وراء فشل الدولة، لذلك حاول ياروسلاف منح حصولها من خلال تقسيم أرض الروس إلى 6 إمارات، 5 لكل واحد من أبنائه والسادسة لأخيه، على أن يرث الابن الأكبر لقب الأمير الأكبر. ولكن بدلا من تطبيق الفكرة بدأ كل أمير في ترسيخ سلالته. بعد وفاة ياروسلاف مباشرة عام 1054 قاتل أبنائه بعضهم البعض لمدة نصف قرن، وتفاقم الأمر عندما هاجم الكومان كييف عام 1061 ونهبوا المناطق الحدودية لمدة عقد من الزمان. ساعد الكومان الأمراء الروس ضد بعضهم البعض ودمروا الزراعة وطرق التجارة. بسبب خطر الكومان التقى الأمراء الروس عام 1097 واتفقوا على عدم مهاجمة بعضهم البعض والدفاع عن أرض الروس معا ضد الكومان. تحت قيادة فلاديمير مونوماخ انتصر الروس على الكومان بين عامي 1103 و 1111. تم اختيار مونوماخ أميرا كبيرا عام 1113، وكان آخر الحكام الثلاثة البارزين. بعد سنوات قليلة من وفاته عام 1125 بدأت الدولة في التفكك. شهد هذا العصر انحطاط كييف كمركز للقوة وانتقالها إلى 3 مراكز جديدة: غاليسيا، فولهانيا، فلاديمير، ونوفغراد. في عام 1136 بعد القيام بثورة نالت نوفغراد استقلالها. تنافست الإمارتان الأخرتان للسيطرة على كييف. تم تبادل السيطرة على كييف عدة مرات، وفقدت المدينة هيبتها في أوائل القرن الثالث عشر. يعتبر تدمير المغول لكييف عام 1240 النهاية الرسمية لدولة روس كييف، لكن الدولة كانت بالفعل في حالة تدهور قبل وصول المغول بسبب الاقتتال الداخلي واللامركزية واستقلال العديد من الإمارات.
المواجهة الأولى بين الروس والمغول كانت في معركة نهر كالكا عام 1223. تحالف الكمام مع الروس، ومع ذلك انتصر المغول بشكل حاسم، وبعدها تراجعوا. واصل الروس صراعهم الداخلي. بعد تدمير الشعوب في السهوب، هاجم المغول تحت قيادة باتو خان حفيد جنكيز خان الإمارات الشمالية من أواخر عام 1237 لأواخر عام 1238، ثم ذهبوا جنوبا وقضوا عامين ونصف في السهوب. وفي 6 من ديسمبر عام 1240 وبعد أسابيع من الحصار، اكتسح المغول مدينة كييف ودمروها. بعد فترة عادت الحياة إلى طبيعتها، لم يترك الناس منطقة وبدأوا بالعودة إلى مدنهم. لم يهدف المغول إلى الاستيطان، ولكن الحصول على الضرائب. كما بدأ المغول في إحياء الطرق التجارية وإخضاع أمراء روس أقوياء مثل ألكسندر نيفسكي أمير فلاديمير ونوفغورود في الشمال، ودانييلو رومانوفيتش أمير غاليسيا فولهانيا في الجنوب. اتبعت الإمارتان مسارات سياسية مختلفة للغاية، واختلفت طبيعة اعتمادهما على المغول اختلافا كبيرا. للتسهيل ولفهم الاختلاف بينهم، سنقوم بتقسيم شعب روس كييف إلى شرقيين وغربيين. الشرقيين الذين أصبحوا فيما بعد الروسيين، والغربيين الذين أصبحوا فيما بعد الأوكرانيين والبيلاروسيين. كانت إمارة ثم فيما بعد أصبحت مملكة، كانت تمثل آخر حقبة من تاريخ روس كييف داخل حدود أوكرانيا الحالية. نظرا لموقعها البعيد عن السهوب، لم تشهد غارات الرحل، لكن بدلا من ذلك دخلت في صراعات مع بولندا وليثوانيا. تتكون من كيانين، غاليسيا وفولهانيا، اللذان تم توحيدهما في إمارة واحدة عام 1199. بدأت فعليا في عام 1238 عندما أصبح دانييلو رومانوفيتش أميرا عليها. استولى دانييلو على كييف قبل غزو المغول بقليل. لاحقا قام بالاستسلام للمغول، الشيء الذي أنقذ إمارته من الدمار. في عام 1253 بعد العديد من المراسلات، توج باب الفاتيكان دانييلو ملكا للروس مقابل قبوله السلطة الدينية الكاثوليكية. كان هذا جزء من خطط دانييلو لبدء حملة صليبية ضد المغول بمساعدة الغرب. أصبح المغول مرتابين من دانييلو بعدها بقليل. متشجعا بتحالفه الجديد، تحرك دانييلو ضد المغول فهاجموه وأخضعوه. في عام 1259 تم خذله من حلفائه الغربيين فقطع علاقته بالبابا. توفي عام 1264. حكم بعده ابنه ليف الذي خضع تماما للمغول. في عام 1299 تم الهجوم على كييف مرة أخرى، كان ذلك بمثابة الزوال النهائي للمدينة كمقر لسيادة الروس. كانت وفاة الملك يوري الثاني عام 1340 إذانا بنهاية المملكة. سقطت بعدها في الاقتتال الداخلي الذي سمح للقوات المجاورة بغزوها. في عام 1370 استولت دوقية ليثوانيا على فولهانيا، وبحلول عام 1387 أصبحت غاليسيا جزءا من مملكة بولندا. مع ذلك اختفى آخر كيان سياسي مستقل يجسد روس كييف داخل أراضي أوكرانيا. استمرت إمارات فلاديمير ونوفغراد، ولكن تحت أنظمة مختلفة. منذ عام 1240 كانت الأراضي الواقعة جنوب كييف تحت الحكم المغولي حتى عام 1340 عندما تحدثها ليثوانيا، مما أدى في النهاية إلى سقوط معظم الأراضي الأوكرانية الحالية تحت السيطرة الليثوانية. كان الليثوانيون أول من استولى على أراضي الروس الغربيين من المغول، بما في ذلك كييف عام 1362. على عكس المغول، حكم الليثوانيون الأراضي التي احتلوها مباشرة. تم التسامح مع الروس والسماح لنبلائهم بمناصب عالية ودرجة من الحكم الذاتي. في عام 1385 بدافع الخوف من غزو محتمل من الفرسان التوتونيين من الشمال، توجه الليثوانيون الوثنيون إلى التحالف مع بولندا من خلال الزواج. أصبح الدوق ليثوانيا يوغايلو ملك لبولندا بشرط قبوله للديانة المسيحية الكاثوليكية واتحاد سلالة الحكم بشكل دائم بين الدولتين. بعد قرنين من الزمان حدث اتحاد آخر جعل من الدولتين كيان سياسي شبه موحد، سعى الليثوانيون إليه هذه المرة بسبب عدوان موسكو القيصرية من الشرق. لم تكن المفاوضات للاتحاد سهلة. كان هذا الحدث معروف باسم اتحاد لوبلين. سمحت الاتفاقيات للنبلاء البولنديين بالسيطرة على المشهد السياسي للدولة بالكامل. سميت فيما بعد بدولة الاتحاد البولندي الليثواني. وقعت أراضي الروس الغربيين في فولهانيا، براتسلاف وكييف تحت الولاية البولندية. في عام 1595 تم حظر الكنيسة الأرثوذكسية من قبل الحكومة الكاثوليكية، مما أثار استياء سكان الروس الأرثوذكس. كانت السهوب قليلة الكثافة السكانية بسبب الغارات المستمرة من قبل الشعوب الرحل على مر القرون. دفع الغزو المغولي حدوث السهوب شمالا. بحلول نهاية القرن السادس عشر اعتمدت بولندا اعتمادا كبيرا على الاستغلال الزراعي وإدخال نظام الأقنان، وهو مشابه للعبودية خاصة في أراضي الروس الغربيين التي اكتسبتها حديثا، وأطلقت عليها اسم أوكرانيا لكونها تمثل حدود الدولة.
من المهم ملاحظة أن أول استخدام لمصطلح أوكرانيا ورد ذكره في السجل التاريخي في أواخر القرن الثاني عشر، يصف الأراضي الحدودية لإمارات روس كييف بالقرب من السهوب. فصلت السهوب دولة الاتحاد البولندي الليثواني عن خانة القرم التابعة للدولة العثمانية بسبب الظروف المعيشية التي لا تطاق. بدأ العديد من الناس بما في ذلك الفلاحين والأقنان والطبقات الدنيا وبعض النبلاء في المغامرة جنوبا إلى السهوب بعيدا عن السلطات، واستقر بعضهم هناك. كانت طريقة الحياة هذه تسمى بحياة الكوزاك. كان أول من وصفوا بأنهم كوزاك هم متمردون من تتار القرم الذين استأجرتهم ليثوانيا في أوائل القرن الخامس عشر لحماية حدودها الجنوبية من غارات خانة القرم. الكلمة نفسها من أصل تركي وتعني غازي أو متجول أو رجل حر. أجبرت غارات القرم الكوزاك على الدفاع عن أنفسهم مما جعلهم محاربين شرسين. كان الكوزاك من خلفيات عرقية متنوعة، لكن الأرثوذكسية كانت جوهر هويتهم. من بينهم ظاهر مرتزقة عملوا لدولة الاتحاد. لاحقا بعد منتصف القرن السادس عشر أصبح هناك نوعين من الكوزاك الذين يعيشون في الشمال تحت دولة الاتحاد ويسمون كوزاك المدن. كان البعض منهم يمتلكون أراضي ومكانة مرموقة. النوع الثاني كوزاك السهوب في الجنوب، كانوا يعرفون باسم الكوزاك الزابروزيين في إشارة إلى استيطانهم لزابروزيا. كانوا شبه مستقلين. امتلك الزابروزيين طريقة حكم شبه ديمقراطية، ولكن التدخلات الغوغائية كانت تحدث في كثير من الأحيان. كانوا يتخذون قرارات رئيسية في اجتماعات تسمى رادة. سرعان ما أصبحوا قوة سياسية وعسكرية لا يستهان بها. كانت غاراتهم العسكرية تصل جنوبا للقسطنطينية عاصمة العثمانيين. لم تعترف دولة الاتحاد بكيانهم السياسي وحاولت السيطرة عليهم. من أواخر القرن السادس عشر إلى أوائل القرن السابع عشر حدثت العديد من الانتفاضات ضد البولنديين. انحاز العديد من كوزاك المدن للبولنديين ضد الزابروزيين وأوقعوا خسائر فادحة، مما ترك كراهية مريرة لدى الزابروزيين. لعب الكوزاك دورا مهما في جيش دولة الاتحاد. عارض النبلاء البولنديين العلاقة المباشرة بين كوزاك المدن والملك، وحاولوا الحد من قوتهم ومميزاتهم. بحلول ثلاثينات القرن السابع عشر استمر الخلاف بين البولنديين والكوزاك، وفي أواخر ذلك العقد أعلنت دولة الاتحاد أن الزابروزيين خارجون عن القانون. أدى موقف النبلاء البولنديين المناهض للكنيسة الأرثوذكسية واتباعها من روس الغرب منذ اتحاد بريست الديني عام 1595 إلى جانب الوضع الاجتماعي والاقتصادي والسياسي إلى زيادة الكراهية بين جميع الكوزاك والحكومة. في أواخر عام 1647 وقعت حادثة أصبحت هي القشة التي قسمت ظهر البعير. كانت مأساة شخصية لمسؤول من الكوزاك اسمه بوهدان خميلنيتسكي. نتائج هذه الحادثة غيرت مجرى تاريخ المنطقة بأكملها. كانت هذه نهاية الجزء الأول من السلسلة. أتمنى أن يكون الفيديو قد أعجبكم وزاد من وعيكم التاريخي. اشتركوا في القناة لتصلكم الأجزاء الأخرى وقت نزولها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.